عودة من جديد إلى الملعب حمادي العقربي برادس لمتابعة الشوط الثاني من مباراة المنتخب الوطني التونسي. أقل من 20 سنة المنتخب الوطني التونسي إن شاء الله بعد تجاوز أسبقية المنتخب الجزائري من خلال هدف التعادل من آدم بلامين. إن شاء الله في الشوط الثاني يتمكن فريق المدرب ماهر الكنزاري من تحقيق الأسبقية وتحقيق الفوز وتحقيق بداية ناجحة في هذه التصفيات الهامة. نزيه معك تذكير بتشكيلة المنتخب الجزائري. التحية المتجددة لمشاهدي القناة الوطنية الأولى. طابت أوقاتكم بكل خير أينما كنتم مع تشكيلة منتخب الجزائر. تيدي بولهندي في حراسة المرمى، حارس نادي نيس الفرنسي الحارس الثالث في انتظار تصعيده طبعا في انتظار فرصته بالنسبة لتيدي بولهندي. شمس الدين البكوش لاعب بالوزداد على الجهة اليمنى، رضا حميدي، جلول البوكرمة، محمد عزي، منصر عبد الجليل، بارا خليل، اوفيلا ماسينيسا لاعب باريس سان جيرمان، فرج سامي، زرقي مروان قائد الفريق، محمد البشير. وانطلاق الشوط الثاني مباشرة مع تشكيل بنك البودلي، رضوان مشاوي كحارس مرمى ثاني، محمد اسلام بالخير، منصف بكرار، اكرم بوراس، وكذلك عبد القادر تميمي، عباس الخاطر، ومهدي لقمان. المنتخب الوطني التونسي لياس الدمرجي من الشيرني، محمد امين زغدا على غرام القائد، وادم بلامين صاحب هدف التعادل. فارس ناجي متوسط الميدان، ركيزه في المنتخب الوطني وتأكد ذلك منذ كأس العرب. معتز الزدام، شهاب العبيدي عكس الهجوم للمنتخب الجزائري، والتدخل من جانب دفاع المنتخب الوطني التونسي وتفادي بالطبع الياس الدمرجي لوضعية سانحة. قلنا قيمة التكوين في فريق رن وإعادة للفرصة للمنتخب الجزائري عبر الخليل بابا والمنتخب الوطني التونسي. نشوفوا الدمرجي في تفادي هدف حاسم للمنتخب الجزائري، في تفادي أسبقية للمنتخب الجزائري مع انطلاق الفترة الثانية. والزروقي أيضا من اللاعبين البارزين في المنتخب الجزائري، لكن المهم أنه حارس المنتخب الوطني التونسي يخلي المنتخب التونسي في المباراة ويتفادى أسبقية للمنتخب الجزائري. قلت بقية اللاعبين معتز زدام، شهاب العبيدي، فاروق الميموني، نبيل مقني، وزياد بالريمة. الاحتياطيون في المنتخب الوطني التونسي مهيب السلمي، محمد عزيز القاسمي، كذلك حسان العياري، ايضا محمد امين العجمي، واشرف الحباسي، وايضا مارك اللمتي، واكيد حتى بعض اللاعبين كما ايضا مارك اللمتي ايضا عزز الصفوف من فريق هانوفر. إذا ننتظر في الإضافات بالنسبة لتشكيلة المدرب ماهر الكنزاري. وكانت البداية بهجوم خطير سريع لصالح المنتخب الجزائري. قلت أشرف الحباسي نجم يكون حاسم كذلك، ويقحم المدرب ماهر الكنزاري أحمد الغندور، أحمد توفيق طلب، ويوسف البوساتي. والبداية قوية في الشوط الثاني لتشكيلة صابر بن اسماعيل. بالفعل تصدي متميز جدا من الياس الدمرجي مع بداية الشوط الثاني. قلنا الدمرجي وتحدثنا عليه حارس واعد ومن خيرة الحراس اللي عندنا حاليا في كرة القدم التونسية. لاعب وحارس نادي 18 سنة، قلنا عنده جنسية تونسية ألمانية وفرنسية، باعتبار أنه من أب تونسي وأم فرنسية، وتكون وعاش في فرنسا. مازال ما لعبش مع الفريق الأول بالنسبة للدمرجي، لكنه مسجل منذ الموسم الفارط في قائمة الفريق الأوروبية، وكان تواجد في بنك البودلي في مباراة كلوج الروماني، وكذلك مباراة في الدوري الفرنسي مع مونبيليه، توج بالدوري الفرنسي تحت 19 سنة، وكذلك لعب دوري أبطال أوروبا للشباب. هذه لمحة على الحارس صاحب التصدي الرائع في هذه البداية، هذه الانطلاقة نتاع الشوط الثاني. إلياس الدمرجي من أمام خليل البارا، هذه كرة الجزائرية من جديد ترجع
الجهة اليسرى مع حارس المرمى تيدي بالهندي يلعب الكرة الطويلة من جديد الآن بالريمة أو الميموني توصل معتز زدام في وسط الميدان، ثم الميموني من خليل بارا مقطوع الكرة هجمة سريعة للمنتخب الجزائري عن طريق زرقي مروان والتصدي من جديد في الكرة الجزائرية. يعني لحد الآن نحاول أن نمسك الكرة أكثر من هذه كرة خطيرة جدا من محمد البشير بلومي، لاعب خطير جدا بالكرات اليسارية بالنسبة للبلومي، وارتباك في الدفاع أو الإعادة منكم للعملية الأخيرة والصورة الأخيرة والتصويبة، ولكن مرت سلامات للركنية الجزائرية في الشوط الثاني و5 دقائق أولى كالعادة وراء كل الكرات. محمد البشير بلومي التوزيع، وين الدفاع ها الدفاع ما زالت العملية، خطر كبير خليل بارا التصويبة والركنية، ضغط جزائري في اللحظات عبد الرحمن على دفاع المنتخب التونسي، يحاول الخروج من اللحظات الصعبة أو الخطأ من لاعب أمين الشاري في العملية الأخيرة. صحيح، والتدخل ممتاز، صدمت الكرة بأمين زغادة لأنقذ الموقف أمام البلومي، هو أخطر لاعب حاليا من جانب المنتخب الجزائري، والحارس الياس الدمرجي في هذه الدقائق حاسم وأيضا يمنح الثقة للدفاع بعد بعض الهفوات الفردية من جانب بعض العناصر في المنتخب التونسي في الدفاع، وشفنا التدخل من أمين زغادة، كرة صدمت فيه وتفادى المنتخب التونسي كرة خطيرة مرة أخرى في دفاع مرمى الحارس الياس الدمرجي، وقيمة التكوين من جانب فريق رين الفرنسي، ثم ايضا صاحب هدف التعادل من جانب المنتخب الوطني التونسي، يلعب في اقوى فريق الى حد الان سويدي بعد ما كان في التسعينات فريق جوتبورغ، هو فريق ايك سلنا اللي يلعب حتى الشامبيونز ليج واليونث ليج، لاعب بالطبع كما المنتمي لفريق اليوفي الرفيعة اللي أيضا كان في فريق ليون، وبالطبع لاعبين كي يلعبوا حتى كأس أبطال أوروبا للشبان يكتسبوا الخبرة اللازمة في انتظار إلى حد الآن أحداث الفارق للمنتخب الوطني التونسي. علاء غرام في التوزيعة الأخيرة مباشرة إلى آدم بلامين، كرة ما توصلش إلى زياد بريمة ولا تماس لصالح المنتخب الجزائري من جهة لاعب بالوزداد من عرق الأندية الجزائرية البكوس شمس الدين، كرة طويلة منذ البداية أحد الأخطار المنتخب الجزائري في هذه الفترة الثانية، صاحب هدف التعادل في التوزيعة الأخيرة، يلزم أكثر دقة في التوزيعات إلى فاروق الميموني وثم نبيل مقني، والكرة ترجع لصالح المنتخب التونسي من خلال اندفاعه اللاعب السابق لستراسبور كييفو الدرجة الثانية، وأمضى عقد احتراف مع الفريق وبالطبع فريق في السيريا بي في الدرجة الثانية، ويأمل العودة إلى السيريا A في البطولة الإيطالية لكرة القدم. آدم بلامين ثم مقني مباشرة إلى حارس المنتخب الجزائري تيدي بولهندي، التدخل من علاء غرام ثم اختر خاصة من رقم 10 الزروقي القائد، وكذلك البلومي رقم 19 صاحب هدف التعادل لصالح المنتخب الجزائري، عمل كبير أيضا لوسط الميدان لتفادي كرات خطيرة لصالح المنتخب الجزائري، ويلقاو وضعيات سانحة للتسجيل، هو دربي، هو لقاء أجوار والاندفاع متواصل من جانب المنتخب الوطني التونسي بقيادة علاء غرام وبالطبع شهاب العبيدي في وسط الميدان وفارس ناجي وأيضا الزدام. قلنا لعب حتى الأوروبا ليج مع فريقه في لاتفيا فريق فالميرا، إلى حد الآن تنفيذ المخالفة من منصر عبد الجليل لصالح المنتخب الجزائري. واضح أيضا أنه كل منتخب
يبحث على الهدف الحاسم، على الضربة القاضية في هذه الفترة الثانية والدقائق الأولى للشوط الثاني، والتعادل اللي حسم الفترة الأولى. الكرة للمنتخب التونسي، أمين الشيرني على الجهة اليسرى، يرجع مع فاروق الميموني. فارس ناجي في وسط الميدان، توصل زياد بالريمة كان امامه الحل مع اللاعب ادم باللمين، ولكن يرجع من جديد فارس ناجي في وسط الميدان. الكرة لشهاب العبيدي، الكرة ترجع مقطوعة من المنتخب الجزائري، من منصر عبد الجليل. توصل الكرة عند اللاعب فرج سامي على الجهة اليسرى. البكوش، التوزيع ولا تدخل دفاعي ولا الاستحواذ والامتلاك، نقول الامتلاك جزائري للكرة في هاللحظات الأخيرة. 54 دقيقة لعب في انتظار التغيير الأول. يبدو أنه أحسن العياري لاعب نادي شيفيلد يونايتد الإنجليزي هو اللي باش ياخذ مكانه، أو نشوفوا أشرف الحباسي هو اللي باش ياخذ مكانه، لاعب اللي كنت حدثت عليه عبد الرحمن زاده، كان لعب مع نادي صفاقسي حتى نهائي كاس تونس، وكان قدم مباريات جيدة جدا، وهم الكأس السوبر. بالفعل الكأس السوبر بالنسبة للاعب أشرف الحباسي، وقدم مباريات جيدة مع النادي الرياضي الصفاقسي. كرة طويلة في اتجاه شيرني، اللاعب يلزم انتبه. البلومي خطيرة جدا وممتاز جدا على غرام، يلزم ينتبه اللاعب أمين الشيرني. في ثاني مرة أمين الشيرني يفقد كرة أمام البلومي الخطير، ومع الشيرني اللي في يغيب التركيز مرة أخرى للمرة الثانية على التوالي. وحتى الحارس في المرة هذه كان الحقيقة كان ينجم يسكر الزاوية أحسن من هل كان صار بالنسبة لياس الدمرجي. صحيح، أخذ عليه الأسبقية، ومش معقول مثل هذه الهفوات معناها، والتدخل كان من علاء غرام في آخر لحظة، والبلومي أبرز لاعب في هذه الفترة الثانية من الجانب الجزائري، صاحب الهدف الوحيد إلى حد الآن في الانتظار. مخالفة لصالح فارس ناجي والمنتخب الوطني التونسي، وكذلك التغيير المنتظر بعد قليل. أشرف الحباسي ياخو مكانه في التشكيلة الأساسية، يلزم أكثر حيوية للأجنحة في المنتخب الوطني التونسي. إلى حد الآن الميموني وبريمة ومقني ما تمكنوش من وضع خطر كبير على دفاع المنتخب الجزائري. في الأثناء سوليسيون وضعية أخرى. إذا التغيير المنتظر من جانب المنتخب الوطني التونسي، وكذلك لاعب عبد الله العامري باش ياخذ مكانه في التشكيلة الأساسية. إذا التغييرات من جانب المنتخب الوطني التونسي بعد قليل. ننتظر التغييرات حاليا في تشكيلة المنتخب الوطني التونسي لكرة القدم. إذا خاصة أشرف الحباسي باش ياخذ مكانه في التشكيلة، وعبد الله العامري أيضا باش ياخذ مكانه في التشكيلة الأساسية للمنتخب الوطني التونسي. الدفع بلاعبين بإمكانهم إحداث الفارق، وأمين الشيرني يغادر الميدان. بالطبع قام بعديد الهفوات الفردية. إذا التغيير أمامكم، وأشرف الحباسي ياخذ مكانه في التشكيلة الأساسية للمنتخب الوطني التونسي. مباشرة الجهة اليمنى هو كذلك لاعب يساري من جانب المنتخب التونسي، وفاروق الميموني اليوم ما كانش خطير وما كانش حاسم رغم بروزه في البطولة العربية. انتظارات تكتيكية وكذلك تغييرات تكتيكية للمدرب ماهر الكنزاري. شفنا اون ديفيكولتي امين الشيرني من الجهة اليسرى، وقام بالتغيير ماهر الكنزاري، وكذلك شال لاباس لشهاب العبيدي متوسط ميدان المنتخب الوطني التونسي، او عبد الله العامري اللي خذا مكانه منذ قليل في تركيبة المنتخب التونسي. قيمة الانتصار، قيمة تحقيق الفوز
في مفتتح هذه الدورة والانذار للاعب المنتخب الوطني التونسي، انذار موجه من احمد الغندور للاعب اللي خذا مكانه منذ قليل في تشكيلة المنتخب الوطني التونسي. الكرة في المحور وتبعد من جانب امين زغاده، ثم اشرف الحباسي ينتظر منه اضافه مش قريب من مناطق المنتخب التونسي وانما في مناطق المنتخب الجزائري. الكرة والتغطيه حاليا من جانب زملاء شمس الدين البكوش. بالفعل عبد الرحمن، وقوف اللاعبين على ارضيه الملعب كان تبدل كليا، تغير الان بالنسبه لتغييرات ماهر الكنزاري، حتى من زغاده مشى على الجهه اليسرى، ادم بلامين بعد ما كان ظهير ايمن اصبح في محور الدفاع، معتز زدام كان في وسط اصبح على الجهه اليمنى. في المقابل تقدم عبد الله العامري بطبعه كذلك نفس الشيء بالنسبه لاشرف الحباسي. زياد البريمه خذا مكان الميموني على الجناح الايمن او الجناح الايسر بالنسبه لمنتخب الوطني التونسي، يعني تغييرات بالكامل بعد التغييرين الاثنين اللي كان قام بهم ماهر الكنزاري. هذه اعاده للكره الاخيره والركنيه للمنتخب التونسي. التنفيذ سيكون لاشرف الحباسي لاعب النادي الرياضي الصفاقسي، ثنائي السياسي خذا مكانه في التشكيله اشرف الحباسي، والحكم الغندور ينبه على الكل من المدافعين والمهاجمين على احترام كل الامور القانونيه في ال 18. التوزيع الحباسي وخروج الحارس تيدي بالهندي يحاول يلعب بسرعه مع رضا الحميدي اللي يمثل اكاديميه بارادوا، ومحمد البشير بلومي يغير كليا في اتجاه الحارس مباشره، عنوانها الوحيد الدامرجي يلعب مع زغاده، يعني مواهب الافريقي والترجي والنادي الصفاقسي واسماء اخرى، اولمبيك مدين وايضا الاولمبي للنقل، وكل الفرق التونسيه تقريبا حتى في كل المنتخبات ممثله، وخاصه وبالخصوص في المنتخب. عبد الله العامري يلعب في وسط الميدان، يلقى مع ادم بلامين، هاكم تشوفوا اصبح في المحور ادم بلامين، وهي الخطه الاصليه عبد الرحمن بالنسبه لادم بلامين حتى مع فريقه في الفريق الثاني، يلعب في محور الدفاع اكثر منه كظهير ايمن بالنسبه لادم بلامين الذي تمكن من تعديل الكفة للمنتخب التونسي في 32 دقيقة لعب من عمر المباراة. نلعب حاليا في 61 دقيقة لعب، كرة ثابتة للمنتخب. أشرف الحباسي مع توازن، الآن توازن بالنسبة للمنتخب، ما فماش صعود للكل كما شفنا بعد تأخر في النتيجة، ولكن لعب بتوازن. الدورة ما زالت طويلة والمباراة ما زالت طويلة أيضا، والكرة مباشرة لحارس المرمى تيدي بالهندي. صحيح، والمدافع العصري تو ينجم يلعب على الظهير وينجم يكون في المحور وينجم يلعب حتى في وسط الميدان، ويظل التكوين العصري للاعبين يكون لاعب متعدد الاختصاصات ومتعدد المراكز، وطول قامته اللاعب اللي سجل هدف التعادل ادم بلامين يخليه كذلك في المسانده للقائد علاء غرام في اثناء المنتخب الجزائري، والتغطيه ممتازه من اشرف الحباسي في دور دفاعي، ثم ايضا يحاول تجاوز وسط الميدان، يربح التماس مهاجم النادي الرياضي الصفاقسي من امال الفريق. الكره باش تبقى للمنتخب الوطني التونسي. زغاده يمشي الى الجهه المقابله، معناها الجهه اليسرى، وكذلك الزدام في التغطيه في وسط الميدان. في الاثناء ننتظر اكثر عمق لهجوم المنتخب التونسي باش يسجل المنتخب التونسي، يلزموا اكثر ايفور، اكثر مجهود على مستوى الجهه اليمنى والجهه اليسرى. الى حد الان بريمه شفناها قبل في برشا توغلات وبرشا ابداعات فرديه، الى حد الان ربما ينجم يحدث الفارق في اي لحظه. في الاثناء يتعب شويه دفاع المنتخب التونسي امام التوغلات للمنتخب الجزائري من جهه سامي فرج لاعب فريق سوشو. من جديد المنتخب التونسي يستميت على الكره في وسط الميدان، والتدخل كان ممتاز، والاندفاع من شهاب العبيدي هاو الامكانيه، هاو الفرصه للمنتخب التونسي للتألق حاليا.
كان عمق في محور هجوم المنتخب الوطني التونسي، والكرة باش ترجع لصالح المنتخب الجزائري، واعتبار تمويه من جانب أمين زغادة بالنسبة للمنتخب الوطني التونسي، والمعوض لأمين الشيرني من الجهة اليسرى. نشوفوا المحاولة الأخيرة ونشوفوا التدخل من محمد رضا حمدي، اعتبار تمويه من حكم المباراة الدولي المصري أحمد الغندور، إعادة للهجوم السريع الأخير للمنتخب الوطني التونسي، والإنذار الموجه للاعب زغاده رقم 17 محمد امين بن زغاده. اذا ينذر اعتبار تمويه من جانب الحكم الدولي المصري. ريتم اقوى في الفتره الثانيه، خطير المنتخب الجزائري عبر المرتدات، عبر التركيز على الجهه اليسرى، وايضا تواجد في المحور للبلومي محمد بشير صاحب الهدف الاول، وكذلك الزروقي القائد في الاثناء. شهاب العبيدي عنده لياقه بدنيه عاليه، برشا باتاي، برشا حوارات في وسط الميدان امام منتخب جزائري معناها مستميت الى حد الان، وهذه ميزه لقاءات بين تونس والجزائر. وكما ارقام عماد الكيلاني 10 على مستوى اصناف الشبان، واسبقيه نزيه لصالح المنتخب الجزائري على مستوى الفوز. بالفعل الاسبقيه للمنتخب الجزائري على مستوى الارقام، ولكن نعول خاصه على الجيل الحالي، باعتبار وانه صحيح كانت المنتخب الجزائري تفوق على منتخبنا في دوره شمال افريقيا، ولكن كان اخر مواجهه لصالح المنتخب التونسي والفوز بثنائيه بالنسبه للمنتخب الوطني في تلك المباراه اللي كنا تحدثنا عليها في السعوديه. انتصرت 2-0 تونس بفضل هدفي شهاب العبيدي والمصاب نتمناه سلامات، المتكون في اولمبيك ليون الفرنسي من اعرق المدارس في التكوين في العالم. اولمبيك ليون كونت يانيس الصغير، كان لعب حتى في ستراسبورغ، يلعب حاليا في الملعب التونسي، وعوده سريعه ان شاء الله للملاعب بالنسبه ليانيس الصغير اللاعب الحالي للملعب التونسي. الكره تغيير المنتخب الجزائري أكرم بوراس باش ياخذ مكانه في التشكيله، يظل نزيه تغيير اضطراري في تشكيله المنتخب الجزائري. بالفعل أكرم بوراس لاعب بالوزداد، يلعب لاعب ارتكاز محوري كلاسيكي بالنسبه لبوراس. هذه كره للمنتخب التونسي، والكره ثابته، الكره ثابته اللي بحث عليها نبيل مقني وتحصل عليها بذكاء كبير. يبدو انه عنده بوادر نتاع مهاجم ناجح بالنسبه لنبيل مقني. طبعا الحكم مازال مبكر على انه باش نقولوا هل انه ربحت تونس مهاجم تبحث عليه منذ وقت طويل، باعتبار انه منتخبنا حتى على مستوى الاكابر يبحث حتى في اوروبا على مهاجم قلب هجوم كلاسيكي، ولكن يبدو انه بوادر طيبه بالنسبه لنبيل مقني، صغر سنه، يلعب في بطوله ايطاليه عريقه مع دفاع قوي. هذا لين التغيير اللي كان صار بالنسبه للمنتخب الجزائري. والكره ثابته لين كره ثابته، معول ان تكون كره الهدف الثاني للمنتخب الوطني. اشرف الحباسي بالرجل اليسرى او لاعب اخر ربما يكون زياد بريمه، وتوجيهات الحارس تيدي بولهندي لدفاع المنتخب الجزائري في هالكره. 67 دقيقه لعب، هل يكون الهدف الثاني للمنتخب؟ كل شيء وارد. الكره التونسيه عبد الرحمن عندها باع وذراع، خاصه على مستوى الكرات الثابته، واهميه كبيره لكل اهداف منتخبنا في كل الفئات العمريه، حتى ولو انه ما نوصلوش وما نحققوش نتائج، خاصه على منتخب الشبان. وتونا نرجعوا علاش، لانه حذرت خاصه على مستوى علاش ما وصلناش لكاس افريقيا منذ وقت طويل لاسباب ومسببات متعدده، ولكن خاصه العقده امام منتخبات افريقيا السمراء. هذه الكره للمنتخب الوطني، المنتخب الوطني التونسي. يبدو انه معتز زدام هو اللي وراء الكره. هذه الكره للمنتخب التونسي، معتز زدام. الحكم حكم احمد الغندور المصري ينبه على الجدار الدفاعي وكذلك على شياب العبيدي التصويب، ولكن بدون خطوره. التصويب في مره اولى
والخطأ للمنتخب الجزائري، الخطأ للمنتخب الجزائري، ومعاه انذار زاده، مع انذار ربما يحسبها تهور عبد الرحمن الحكم في الكره هذه، محاوله الازدواجيه بالنسبه لنبيل مقني، ها والإعادة ضربت في شهاب العبيدي، ثم محاوله الازدواجيه ولكن فيها تهور يقول الحكم، وانذار تستحق في تقديره لنبيل مقني. جو دونجورو معناها ربما لاعب خطير، اعتبروا الحكم احمد الغندور، وتعرف صحه اللاعبين. المحاولة الازدواجية من جانب كريم مقني، ولو أنه على مستوى النهائيات في الكان في السنيور المنتخب التونسي عنده أسبقية في المسابقات الأخيرة على المنتخب الجزائري. إذا نبيل مقني الكرة الأخيرة وأنذر. قلت تونس في الكان 2017 في الجابون كان المنتخب التونسي فاز على المنتخب الجزائري، وأقصي ذاك المنتخب الجزائري من الدور الأول. وكذلك 2013 وكان هدف يوسف المساكني، الهدف كان عالمي أمام المنتخب الجزائري آنذاك مع المدرب البوسني الحالي للمنتخب المغربي، واللي استعان به منتخب أقل من 20 سنة المنتخب المغربي ربما كهو كونسيي وكموجه البوسني فايد هاليلزيتش، وكان المنتخب التونسي وقتها فاز معناها في السنيور برشا لقاءات، وبرشا لقاءات حسمها المنتخب الوطني التونسي لكرة القدم. إن شاء الله نبيل مقني يتمكن من التسجيل، يتمكن من الحسم ويجسم قيمته كلاعب محترف. وجهت له الدعوة لتحقيق الإضافة، لتحقيق التسجيل ولتحقيق الانتصار. إلى حد الآن مجهوداته لم تكلل بالنجاح أمام تكتل دفاع المنتخب الجزائري المستميت حاليا للمحافظة على هذا التعادل، وقام ببعض الهجمات مع بداية الشوط الثاني وتألق للحارس لياس الدمرجي ليتفادى هدف محقق للمنتخب الجزائري مع انطلاق الفترة الثانية في الأثناء. خليل بارا للمنتخب الجزائري، وترجع الكرة لماسينيسا. إريك وفلا اللاعب المنتمي لفريق باري سان جيرمان من اللاعبين اللي وجه لهم الدعوة المدرب صبر بن اسماعيل، ولاعبين خاصة في نيس وأميان وباريس سان جيرمان وأولمبيك مارسيليا، هذوما المحترفين اللي عزوا الصفوف. التوزيعة مباشرة وصاحب هدف التعادل في التغطية آدم بلامين للمنتخب التونسي، والكرة باش ترجع لصالح المنتخب الجزائري. الصرامة من جانب الحكم المباراة أحمد الغندور، ولو أنه في الشوط الأول ثم لمسة يد لكن اعتبرها ركنية للمنتخب التونسي. كانت التوزيعة وكانت اليد مرفوعة من جانب المدافع محمد العزيزي. التوزيعة مباشرة والكرة الأخيرة بدون أي إشكال للحارس لياس الدمرجي، كان العبيدي معناها في الكوباراب، و ربما اختار الفنيات، اختار قيمة التكوين المدرب ماهر الكنزاري في حراسة المرمى للمنتخب الوطني التونسي. المجهودات من نبيل مقني إلى حد الآن في انتظار أكثر مساندة من شهاب العبيدي وأكثر مساندة من زياد بريمة، وكذلك اللاعب اللي خدم مكانه أشرف الحباسي. بالفعل عبد الرحمن تحدثت على قيمة التكوين. أحمد العبيدي متكون في المدرسة العريقة النادي الأفريقي، ونفس الشيء أيضا في بنك البدلاء تواجد عدد كبير من اللاعبية اللي سواء في الترجي أو في نادي صفاقسي وفي النجم الساحلي وفي كل الفرق التونسية وتحدثنا عليهم. نفس الشيء في اتحاد بن قرداني تواجد مدافع قلب الدفاع المتميز أيضا شوقي بن خضر، وأسماء أخرى بإمكان التعويل عليها، وخاصة وبالخصوص اكتشاف ربما ينتظره الجمهور التونسي وهو أحسن العياري، خاصة وأرقامه التهديفية المتميزة جدا يعني بالنسبة للاعب شيفيلد يونايتد اللي كان أمضى عقد احتراف مع الفريق اللي ينشط في البريمير ليج. بالنسبة لأحسن العياري ربما واحد يكون من الحلول الجيدة في مع تقدم المباراة. نلعب حاليا 72 دقيقة لعب 63
75 دقيقة لعب ديما 1-1. التذكير بالنتيجة لكل من التحق بنا الآن في المتابعة، ودائما الإطار هو رسم الجولة الأولى وإطار الجولة الأولى من تصفيات الدورة الترشيحية هي تقيم مقيمة حاليا في تونس بمشاركة كل من ليبيا وكذلك المغرب والجزائر ومصر في مع المنتخب التونسي. طبعا هذا أشرف الحباسي ترشح ديما نذكروا المنتخب الأول وكذلك المنتخب الثاني، يعني صاحب المرتبة الأولى وكذلك صاحب المرتبة الثانية لموريتانيا من أجل لعب كأس أفريقيا تحت 20 سنة لتسعى تونس للعودة لها بعد 3 عقود وأكثر زاد من الزمن. هذا تغيير في صالح المنتخب الجزائري، يدخل لاعب رقم 8 بالنسبة للمنتخب الجزائري محمد سليم بالخير مكان لاعب رقم 24 في تشكيلة المنتخب الجزائري سامي فرج. اللاعب سامي فرج اللي يلعب زاد في بارادو او يلعب في سوشو. بالنسبة لسامي فرج اللاعب هذا سامي فرج محترف في فرنسا بالنسبة للاعب سامي فرج، يعني 7 لاعبين في أكاديمية بارادو وهي يملكها رئيس الاتحادية الجزائرية خير الدين زاتشي، وواحدة من الدعائم المهمة لنجاح المنتخبات الجزائرية اللي نعاولوا زاد أنه نرجعوا للتكوين ونرجعوا للعمل القاعدي في تونس، لأن المنتخبات الشبان اليوم نلقاو مشاكل كبيرة. اليوم بكري كنت تحدثت على علاش تونس ما توصلش عبد الرحمن حتى نرجعوا لتاريخ التصفيات، يعني آخر تصفيات كنا صحيح خسرناها لصالح المنتخب الجزائري 3-1 في الجزائر والاكتفاء بالفوز في تونس 2-1، ولكن المنتخب عادة ما يخسر امام منتخبات افريقيه لها تقاليد مهمه في الشبان حتى في العالم. خسرنا امام غينيا والتوغو 87، السنغال 93، مالي 95، بوركينا فاسو 2005، كوت ديفوار مره اخرى، مالي 2009، السنغال 2011. يعني المنتخب حقيقه يعاني من مشاكل خاصه المنتخبات افريقيه صعبه وعندها تقاليد كبيره في الاصناف الشابه والفئات العمريه 20 تحت 20 تحت 17 وفي كل الفئات. صحيح الكرة ترجع لصالح المنتخب الوطني التونسي والقائد على غرام التوزيع إلى نبيل مقني. المجهودات البدنية لمهاجم المنتخب الوطني التونسي أمام الدفاع الجزائري وأمين زغادة اللي خذا مكان من الشيرني من الجهة اليسرى. ننتظر التوزيع والركنية لزملاء أمين زغادة اللي امامكم يعاضد الهجوم من الجهه اليسرى، وعوض محمد امين الشيرني واشرف الحباسي باش ينفذ الركنيه للمنتخب الوطني التونسي الربع ساعه. وبعد قليل اذا حسن العياري باش ياخذ مكانه في التشكيله الاساسيه، والفرصه للمنتخب الوطني التونسي، فرصه كبيره لزملاء عبد الله العامري للمنتخب الوطني التونسي وتدخل من جانب دفاع المنتخب الجزائري. شوفوا عبد الله العامري تدخل حاسم لدفاع المنتخب الجزائري من تصويبه من عبد الله العامري، والحارس ممتاز تادي بولهندي في تفادي هدف ثاني أسبقية بعد المحاولة من عبد الله العامري في مناطق المنتخب الجزائري. مرة أخرى أشرف الحباسي في تنفيذ الركنية والتدخل حاسم من جانب الدفاع قبل ما توصل الكرة إلى نبيل مقني، والحارس بولهندي من جديد. الإصرار على التسجيل لعناصرنا الوطنية. أشرف الحباسي كرة أخرى ووضعية سليحة أخرى للمنتخب الوطني التونسي، وزملاء بالريمة يضيعوا فرصة كبيرة. وأمامكم نبيل مقني يعاد من جديد للتصويبة الأخيرة من الزدام والتألق من الحارس بولهندي، ومرة أخرى أشرف الحباسي والتصويبة الرأسية الأخيرة كانت محاذية لمرمى الحارس المنتخب الجزائري. أكيد الإضافات حاليا مع التوغلات من جانب أشرف الحباسي من الجهة اليمنى، وشفنا الحارس تادي بولهندي في تفادي كرة عبد الله العامري، وأيضا معتز الزدام
والمنتخب التونسي كان قريب من تحقيق الأسبقية، من تحقيق الهدف الثاني. وأشرف الحباسي مباراة كبيرة إلى حد الآن على المستوى الهجومي وكذلك على المستوى الدفاعي. إن شاء الله يتمكن المنتخب التونسي من إحداث الفارق فيما تبقى من وقت المباراة. إن شاء الله لاباس لزياد بريمة إلى حد الآن ننتظر في إحداث الفارق. علاء غرام قائد المنتخب التونسي في حوار مع أحمد الغندور، إعادة للكرة الأخيرة للاصطدام بين زياد بريمة وعبد الله العامري، والاندفاع من جانب المنتخب الجزائري من جانب اللاعب أكرم بوراس اللي خذا مكانه في التشكيلة الأساسية. أمامكم عبد الله العامري منح الإضافة منذ دخوله، وكرة كبيرة في مناطق جزاء المنتخب الجزائري والتدخل من الحارس بولهندي تفادى هدف محقق للمنتخب الوطني التونسي. وأمامكم زياد بريمة كذلك ننتظر منه الكثير في هذه الدورة. وبعد قليل لما لا اللاعب اللي حكيت عليه لاعب شيفيلد يونايتد الانجليزي اللي بالنسبه للسينيور حاليا في المركز الاخير، وان شاء الله لاباس لرقم 10 متوسط الميدان الهجومي للمنتخب الوطني التونسي زياد بريمة. ربما الاصطدام كان قوي وربما سنعيش الدقائق الأخيرة في هذا اللقاء مع أحسن العياري. أمامكم مخلط تونس يوم السبت، لاعب ولد في نيويورك في الولايات المتحدة الأمريكية وحاليا في فريق شيفيلد يونايتد. وإن شاء الله ما يندمش المنتخب التونسي على الفرص الأخيرة اللي ضاعت وتألق الحارس بولهندي. بالفعل المنتخب أفضل في 4 ساعة الأخير خاصة من المباراة، أفضل وتحسن أداء المنتخب. أحسن العياري تحدثنا عليه يقوم بالحركات الأحمائية. اللاعب شيفيلد يونايتد هو الإعادة للكرة الأخيرة، كانت محاولات خاصة من زياد بريمة، ونفس الشيء الكرة القوية جدا من عبد الله العامري اللي كان صوب تصويبة متميزة جدا عبد الله العامري، ولكن تألق الحارس. ومنكم نبيل مقني قلت هو صحيح من اللاعب عنده الجنسية الأمريكية بالنسبة للاعب أحسن العياري، وينتظر دخوله إن شاء الله بالنسبة لمنتخبنا. لعب 11 مباراة عبد الرحمن مع الفريق الثاني بالنسبة لأحسن العياري. نتمنوا سلامات لزياد بريمة، وأنه على سلامة اللاعب زياد بريمة، وإن شاء الله يرجع إلى الميدان واندفاع المنتخب الجزائري. بالفعل إن شاء الله سلامات بالنسبة لزياد بريمة. نعولوا عليه كما نعولوا على كل العناصر الوطنية في هالدورة الأخيرة. قلنا أنه بالنسبة لأحسن العياري لعب مع الفريق تحت 19 وكذلك لعب تحت 23، لعب 11 مباراة. شوف عبد الرحمن القوة يعني بتاع اللاعب، الأرقام التهديفية يعني قوية جدا. قلت 11 مباراة سجل 12 هدف و5 تمريرات حاسمة. بالنسبة لأحسن العياري كان عمل أول عقد احتراف مع فريق ينشط في البريمير ليج شيفيلد يونايتد شهر نوفمبر الفارط. هذه كرة للمنتخب التونسي. على غرام يقود المنظومة الدفاعية بامتياز الحقيقة على غرام، ونفس الشيء زاد بالنسبة لمحمد أمين زغادة. التماس للمنتخب على الجهة اليسرى، التماس للمنتخب على الجهة اليسرى. 9 دقائق لعب في المباراة أخيرا. نتمنى أن منتخبنا يحدث الفارق ويخلي انطلاقة قوية. المباراة الأولى مهمة، المباراة الأولى مفتاح، المباراة الأولى ترجعنا لكأس أفريقيا طبعا، باعتبار وأنه المواجهات المقبلة طبعا تقريبا المنتخب الجزائري مع المنتخب المصري مازال إلى حد الآن ما تأكدتش مشاركته رغم انطلاق الدورة، باعتبار وأنه إصابات بالكورونا وصلت تقريبا 15 لاعب. هذه كرة تونسية من جديد. شياب العبيدي، أشرف الحباسي، صعود معتز زادام من جديد. الحباسي على عبد الله العمري، الحباسي من جديد ممتاز. الحباسي التوزيع عليه، لا ما يوزعش الكرة، التوزيع عليه ولكن الدفاع يتدخل. حذاري من عكس الهجمات، حذاري من الهجمات الخاطفة والسريعة لمنتخب الجزائر ويساريات خاصة البلومي خطير جدا خاصة في الهجمات السريعة للمنتخب الجزائري مع آخر 7 دقائق عبد الرحمن الآن في المباراة.
صحيح. وبعد قليل حسن العياري ينتظر اقحامه في التشكيله. دقائق حاسمه ستكون للمنتخب الوطني التونسي في اثناء الكره لخليل بارا لاعب بارادو للمنتخب الجزائري عبر الجهه اليمنى. الحارس الياس دمرجي في التألق وتفادي أي خطر بعد التوزيعة الأخيرة على مستوى القائم الأول. والكرة لآدم بلامين من جانب المنتخب التونسي في المحور مع القائد علاء غرام في انتظار دخول حسن العياري من جانب المنتخب التونسي. أمين زغادة كرة خاطئة في وسط الميدان وترجع لزملاء خليل بارا. تركيز على الجهة اليسرى ومعوذ من الشيرني محمد أمين زغادة. الكرة والتألق لحارس المنتخب الوطني التونسي مرة أخرى. الحارس حاسم حارس المنتخب أمام الزروقي وكذلك البلومي يخترق دفاع المنتخب الوطني التونسي. يلقى الفجوة يلقى الثغرة يصوب لكن مرة أخرى كان حاسم دفاع المنتخب التونسي وكذلك الزروقي حذاري من هذا اللاعب القائد في أثناء التغيير من جانب المنتخب الجزائري. إذا سيريل عباس كثير ياخذ مكانه في التشكيلة الأساسية وأيضا خروج بريمة ودخول حسن العياري من جانب المنتخب الوطني التونسي. إن شاء الله لاباس بعد الاستدامة أكيد ما رجعش إلى كامل استعداداته وكامل لياقته متوسط الميدان الهجومي للمنتخب التونسي في الأثناء. بلومي كان خطير سوء تفاهم بين الحارس الياس الدمرجي وعلاء غرام من جانب المنتخب الوطني التونسي. التماس لماسيني ساريك وفلا واللي خذا مكانه في التشكيله يلعب في فريق اولمبيك مارسيليا في الاثناء. مقني لصالح المنتخب التونسي ثم زغاده وايضا العياري في اول كره يلمسها حسن العياري. نحبوا عمق ونحبوا لاعبين في مناطق المنتخب الجزائري. حسن العياري ثم مقني ثم زغاده من الجهه اليسرى وينجح في التوزيع والكره لمعتز الزدام. معتز الزدام والمطالبه بضربه جزاء من لاعبي المنتخب الوطني التونسي. استرجاع الكره من اشرف الحباسي. نهايه المباراه مثيره وايضا مشوقه والانذار واضح. التدخل الأخير على متوسط ميدان المنتخب الجزائري اللي خذا مكانه في التشكيلة اللاعب بوراس والهفوة من شهاب العبيدي. انذار إعادة للكرة إلى معتز الزدام. كان بإمكانه التمهيد لأشرف الحباسي في وضعية سانحة للتصويب وواضح أنه شهاب العبيدي ما عندوش حل آخر يلزم يقطع الهجوم الأخير لصالح المنتخب الجزائري. حسن العياري اللي خذا مكانه من الجهة اليسرى صاحب التوزيعة. الزدام حب يمرر إلى أشرف الحباسي للتصويب. مازال الوقت مازالوا الدقائق لصالح المنتخب الوطني التونسي وبالإمكان التسجيل. معتز الزدام الجهة اليمنى باعتبار أنه بلامين في المحور مع علاء غرام بعد خروج أمين الشيرني ومقني المتأخر. والكرة ترجع بتماس لصالح المنتخب الجزائري. تماس للمنتخب الجزائري في آخر 4 دقائق في المباراة. الآن نعول على الاستفاقة الهجومية. تصويبة بعيدة التصويبة بعيدة. المحاولات لازم تكون لمنتخبنا. المبادرة لازم تكون للمنتخب الوطني. أو شهاب العبيدي تحسن كثير في الشوط الثاني. تقريبا اقطع كرات مهمة كانت وراء هجمات خطيرة للمنتخب التونسي شهاب العبيدي. وهذه إعادة للكرة الأخيرة. هل فما لمسة يد ولا لا؟ وأمامكم الصورة يبدو أنه ما فماش في الكرة هذه لمسة يد. ولكن في الكرة الأولى اللي كانت في الشوط الأول كانت فما ضربة جزاء واضحة للمنتخب التونسي. الكرة من جديد للمنتخب الجزائري طويلة والحوار الفضائي على غرام. حذاري من هالكرة والخطأ والإنذار موجود بالفعل. الإنذار من الحكم أحمد الغندور في وجه اللاعب فارس النجي
في هالكرة الأخيرة كان خطأ لأنه كان في انطلاقة سريعة، يستعد لانطلاقة سريعة اللاعب اللي كان دخل في الشوط الثاني بالنسبة لعباس خاطر، اللاعب اللي كان دخل في الشوط الثاني كما قلنا من جانب المنتخب الجزائري. حذاري الآن من الكرات الثابتة والعمل بسرعة على الهجمات الخاطفة مع حسن العياري والسرعة نتاع نبيل مقني اللي عمل مباراة مقبولة عموما بالنسبة لنبيل مقني، وكذلك أشرف الحباسي اللي كان خذا مكان الميموني في الشوط الثاني. الكرة الآن في آخر دقيقتين ونص تقريبا في المباراة، التوزيع وين الرأسية ممتاز بالأمين الكرة الثانية الآن حذاري من الكرات الجزائرية في آخر الدقائق. الكرة الجزائرية التوزيع الآن لم يوزعش الكرة، مازال الاستحواذ الجزائري والامتلاك الجزائري، وهذا طبعا مش ولا بد على خاصة على أنه آخر دقائق ونطمح للانتصار عبد الرحمن في آخر المباراة. الكرة ترجع من حارس المنتخب الجزائري طويلة علاء غرام كآخر مدافع للمنتخب الوطني التونسي، والكرة باش ترجع لصالح المنتخب الجزائري والمخالفة ضد متوسط الميدان الدفاعي شهاب العبيدي تنفذ بسرعة المخالفة. أكرم بوراس للمنتخب الجزائري خذ مكانه منذ قليل، ثم التغطية إبعاد الكرة الأخيرة من عبد الله العامري بعد أيضا تدخل أول من آدم بالأمين. يدافع المنتخب الوطني التونسي أمام سرعة المنتخب الجزائري في حبك العمليات الهجومية. حسن العياري أمام تفوق عددي للمنتخب الجزائري، ثم الارتباك الأخير من علاء غرام قائد المنتخب التونسي، وأربع دقائق وقت بديل يحتسبهم حكم المباراة أحمد الغندور. ديما لقاءات مشوقة، ديما لقاءات يصعب التكهن بنتيجتها، لقاءات المنتخب التونسي والمنتخب الجزائري. زغادة من الجهة اليمنى وثم الاختر من جانب البلومي رقم 19 للمنتخب الجزائري في أثناء المخالفة من إشارة ضد دفاع المنتخب التونسي من الحكم المساعد الثاني يوسف البوساتي. إذا نعيش اللحظات الأخيرة للوقت القانوني، وأمامكم أمين زغادة أخذ مكان من الشيرني، بالطبع مشى للجهة اليمنى وبرشا صعوبات حاليا خاصة مع آخر فرصة والتألق لحارس الدمرجي على مستوى القائمة الأول بكل ثبات. حارس المنتخب الوطني التونسي في تلقي الكرة الأخيرة من عبد الجليل منصر، لما لا هدف حاسم للمنتخب التونسي، وعبر محاولات من حسن العياري الكرة وتركيز على الجهة اليسرى، ثم عبد الله العامري التوزيعة ما توصلش إلى نبيل مقني وما توصلش كذلك إلى أشرف الحباسي، مش قوية التوزيعة الأخيرة. وأمامكم القائد الزروقي كذلك كان مصاب وتجاوز مخلفات الإصابة، ربما فوت المنتخب التونسي فرصة كبيرة مع عمل من الجهة اليسرى. يظل أبرز فرصة لمعتز الزدام، معناها لما روض وحب يخرج كرة مباشرة إلى أشرف الحباسي الحارس الدمرجي إلى نبيل مقني، وقبله خليل بارا للمنتخب الجزائري، وترجع مباشرة إلى حارس المنتخب الوطني التونسي مباشرة آدم بالأمين صاحب هدف التعادل في الفترة الأولى. أشرف الحباسي في محاولة فردية، أشرف الحباسي يستميت، والتدخل من جانب دفاع المنتخب الجزائري عبر عبد الجليل منصر. معتز الزدام يحاول لآخر اللحظات المنتخب التونسي، كرة ما توصلش إلى نبيل مقني ويبعدها عبد الجليل منصر، ثم علاء غرام مباشرة إلى دفاع المنتخب الجزائري. بعض الارتباك حاليا، وجلول بوكرمة في التدخل الأخير أمامكم رقم 20، والمنتخب التونسي يواصل المحاولات من زغادة، لما لا أحداث فارق أو أيضا مجهودات من حسن العياري من الجهة اليسرى لهجوم المنتخب التونسي. وشهاب العبيدي
اليوم عمل كل شيء معناها امام وسط ميدان ممتاز للمنتخب الجزائري، وهوني رغم المجهودات لكن الكرة باش ترجع لصالح المنتخب الجزائري في هذا الوقت البديل لهذا اللقاء. في الاثناء ما ثماش مخالفه لصالح المنتخب التونسي، والزدام من الجهه اليمنى ولا ظهير ايمن، والانذار ضد متوسط ميدان اللي يلعب مدافع حاليا معتز الزدام في المنتخب التونسي. بالفعل المنتخب التونسي الحقيقه مباراه كانت متكافئه جدا بين المنتخبين التونسي والجزائري. من الصعب جدا ايضا منتخب منظم تكتيكيا، منظم على كل المستويات بالنسبه للمنتخب الجزائري، يعني من الصعب مباغته حتى رغم المحاولات، وايضا عنده من المواهب الشيء الكثير خاصه في خط الهجوم اللي كانت قادره على احداث الفارق. 1-1 الان في اخر دقيقه في المباراه، واخر فرصه ان شاء الله تكون المنتخب التونسي. هذه كره من نبيل المقني، نبيل مقني مقطوعه مره اخرى المنتخب الجزائري في وسط الميدان، حاول ان تكون الكره الاخيره والفرصه الاخيره التونسيه على الاقل لملاء احداث الفارق في اخر دقيقه على الاقل. هذه كره عبد الله العمري، اشرف الحباسي، معتز زدام يلعب الكره، توصل لحسن العياري قبل ما تخرج لا خرجت الكره من حسن العياري، وبالتالي ضربه مرمى اخيره يبدو انها في المباراه، وبالتالي 1-1 هي النتيجه الاقرب في لقاء تونس مع جارتها الجزائر في الجوله الاولى من التصفيات المؤهله لكاس افريقيا تحت 20 سنه موريتانيا 2021. مشاركه في هذه الدوره تونس، الجزائر، المغرب، ليبيا، ومشاركه غير متاكده للمنتخب المصري. بالفعل في هذه الاونه نهايه المباراه عبد الرحمن على نتيجه 1-1 في انتظار البقيه، في انتظار لقاءات حاسمه للمنتخب الوطني التونسي، وكل لقاءات صعبه ودائما لقاءات الاجوار بين تونس والجزائر، ديما السكور ديما النتيجه قريبه برشا. اندفاع كبير اليوم، الحارس الدمرجي من جانب المنتخب الوطني التونسي، وكان تصدي امام محمد البلومي ابرز لاعب حسب رايي من جانب المنتخب الجزائري. اكيد الاستجوابات ما بعد المباراة والمنتخب التونسي يتعادل، نشوفوا يعادل الأهداف. المحاولة محمد البلومي تصطدم بشهاب العبيدي الكرة وتغالط الحارس الدمرجي، ثم التعديل من ادم بلامين لصالح المنتخب الوطني التونسي من كره على دوزيام بوتو. عاطف الجبالي تفضل. مشكور عبد الرحمن. معنا ماهر الكنزاري مدرب المنتخب الوطني. ماهر، غضب كبير على حكم المباراه. ربي يهديه، وكا واش نقول لك، ما عرفتش لي سيكونس واضحين ولا ماهمش واضحين، مي نتصور اللي ينوزا معناتها بريفي دو دو بينالتي. على الاقل فما ضربه جزاء واضحه في الشوط الاول، لمسة يد واضحه. تمام ربي، مش مشكل النية واضحه. ربما الخيان ما نعرفش النية طيبه مش طيبه، الله اعلم. انا ما شفتش مليح الوضعيات، لكن حسب ما قالوا لي الخيان ثم ضربات جزاء، لكن مش مشكل. نحكي شو على المباراه بديناها بشويه صعوبات في اول المباراه، خذينا قبلنا هدف ضد مجرى اللعب، من بعد عملنا 30 دقيقه ممتازين جدا، بوكو دوكازيون دو بيوت، ماركينا بونت وعدلنا وضيعنا برشا كور. هذه دوره كما قلنا وكما بريفيزيبل، كلهم دي ديربي وكان ماتش ني جوي دافونس. يعني نتصور اللي باش تكون مشدوده لاخر يوم من الدوره. معناتها ربما كوم ان بروميير ماتش من مارس ما لعبناش، والليكيب ما لعبتش ماتش اوفيسيال، ربما ما نقولش باهي لكن نقول متوسط نوعا ما، ان بو شويه فوق المتوسط. ان شاء الله ندخلوا في التورنوا او فيوريو مزور، وان شاء الله الماتش الجاي يكون خير من هذا واللي بعده يكون خير من هذا، وان شاء الله ان فان كونت اون اريفرا سو كاليفي. تبقينا راهو سيرتانمون لي ماتش كلهم باش يكونوا صعاب، ما ثم حتى ماتش غاني دافونس، ما عندناش ان افونتاج كبير بارابور لوز اوتر. تعرف التيران بوتيتر راهو ثم ان اكسيتزيل اللي لو بيي اوت بوتيتر نعملوا تحكيم ضده، لكن نحن اوني كونسيون بقدره ربي اون فورا تو سكيل فو، ونوعد الناس اللي عندنا اون بون ايكيب، عندنا اون بون جينيراسيون، عندنا فيهم ثقه كبيره، وبقدره ربي يسرون في موريتانيا ابري 4 ماتش ان شاء الله من هنا ل 27 نكونوا فرحانين، الناس الكل تونس كانت تفرح بهم. ثم ان بروشان ماتش، هذا ان بوان حطيناه في المكتوب،
في الديكونت فينال باش يكون واحد كيما كنا معناتها ماهوش ريزولتا كاتاستروفيك خاطر كنا نجموا نخسروا الماتش زاد جاهم دوز اوكازيون دو بوت هما زاد مي راضي على الاولاد عطاو لي عليهم وي سو سون باتو جوسكو بو ما كتبش ربي ربح ان شاء الله جاي خير. مشكور ماهر، بالتوفيق ان شاء الله للمنتخب الوطني التونسي. ايضا معنا مدرب المنتخب الجزائري كوتش. اليوم المنتخب الوطني التونسي اصطدم بفريق واقف مليح تكتيكيا، كنتوا حاضرين اليوم ودفاعيا قدمتوا مباراة ممتازة تسمى قدام المنتخب. والله قبل كل شيء نشكر المنتخب التونسي على ما قدموا اليوم في هذه المقابلة هذه، لأنه تانيت هما فريق قوي وإحنا كنا عندنا عدة مناسبات ولعبنا ضدهم. يعني احنا بالنسبه لهم كتاب مفتوح. خسرتوا ضد المنتخب الوطني التونسي، كنا ربحناهم خطره في اليوناف هكذايا في 2019 وهما ربحونا في السعوديه. يعني احنا بكتاب مفتوح لهم وهما كتاب مفتوح لنا، فلهذا كانت مقابله يعني متكافئه الى حد ما. مباراه اجوار باتم معنى الكلمه. هذه هي، لانه احنا كما شفت كانت عندنا عده فرص وما حققناهمش. هما كيف ليكيب تونيزيان ايزون كري بوكو دوكازيون تاني ما الحظ لينا انهم ما سجلوهمش، لكن على العموم تبقى مقابله اولى يعني تاع بدايه الدوره، خاصه انه يعني لي جوار سون با كومبيتيتيف باسكو دوبوي 7 موا او 8 موا ما لعبوا حتى مقابله. فهذا يعني شيء ما راحش نستناو ايقاع كبير ولا، لانه الحمد لله اللاعبين يعني ما خرج عندنا اصابه واحده ان شاء الله تكون كما يقولوا مش اصابه قويه، وهذه اصابه تاع كونتاكت، لكن الاصابات العضليه ما شفناهمش، وهذا الشيء اللي اهم في دوره كما هذه. حظ سعيد وان شاء الله موفق المنتخب الجزائري كوتش. شكرا. اذا كانت هذه استجوابات ما بعد اللقاء. نذكر اللي المباراه اللي كانت باش تدور بين المنتخب المصري والمنتخب الليبي تم اذا الغاء المباراه واقرار خساره المنتخب المصري 2-0 ضد المنتخب الليبي. المنتخب المصري اذا يحب يكمل في الدوره يلزمه يلقى ملاعبيه ولا يبراو له ملاعبيه في المباراه القادمه، ما كانش كيف يتحسب بخساره اخرى. ان شاء الله المنتخب المصري نتمناو الشفاء العاجل للفريق ويرجع يشارك في الدوره. كما قلت كانت هذه استجوابات ما بعد اللقاء. خلي لكم كلمه الختام نزيه وعبد الرحمن. شكرا لك عاطف على الاضافات والتحليل الضافي والشامل لمدرب المنتخب التونسي والمنتخب الجزائري، ويبقى ديما لقاء اجوار، برشا تنافس وبرشا اندفاع، وما زالت الدوره والتشويق والتكهنات مفتوحه، وان شاء الله المنتخب التونسي في موريتانيا 2021. شكرا لك نزيه الكرشاوي، والدوره متواصله المنتخب التونسي ومتواصله على الوطنيه الاولى ان شاء الله في قادم المواعيد. الى اللقاء.